السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في درس جديد خاص بتلاميذ السنة الثانية بكالوريا، شعبة العلوم التجريبية. اليوم غادي نحاول نخدمو مباشرة على الامتحان الوطني، الدورة العادية سنة 2019. في كل حصة غنحاول نخدمو على تمرين، منها مراجعة للدرس ومنها تصحيح لأحد التمارين. إذا الدرس الأول هنا كتلاحظوا الامتحان. فالسنة الماضية دونك تحطوا 4 ديال التمارين، ثلاثة كانوا على شكل أسئلة مباشرة، أسئلة درس، وكانت مسألة اللي هي كانت على 11 نقطة. الوغ ليكزرسيس الأول تحط على لا جيومتري دون ليسباس، كان فيها 3 بوان. ليكزرسيس دو تحط على لي نومبر كومبلكس 3 بوان، و ليكزرسيس 3 كان في الكالكول دو بروبابيليتي على 3 بوان. و ليكزرسيس اللي كانت فيه لا فونكسيون دونك كان سو فورم دان بروبليم، واللي كان على 11 بوان اللي كان فيه étude فونكسيون نيميريك، كالكول دانتيغرال اي سويت نيميريك، يعني يتجمعوا تقريبا هاد الدروس كاملين في لا كيسيون الثالثة. إذا اليوم حنا غنحاولو نخدمو فقط على التمرين الأول، و اون باساج دونك في كل حصة غنخدمو على هاد لي دوني. وكذلك هنا نشوفو اشنا هما الأمور اللي تيكون عندك في الوطني. فتيقولك لوتيليزاسيون دو لا كالكولاتريس نون بروغرامابل اي اوتوريزي، يعني مسموح تخدم بأي آلة حاسبة غير قابلة للبرمجة. لو كانديدا بوتيتر تريتي لي زيكزيرسيس دو ليبروف سويفون لوردر كي لوي كونفيان. دونك حاجة أخرى مهمة أنه تيمكن لك تبدا بأي تمرين بغيتي. Ou l'utilisation de la couleur rouge lors de la rédaction des solutions est à éviter، يعني خصك تفاد انك تكتب بالاحمر. كذلك حاجه اخرى مهمه ان تيعطيونا الرمز الالين، تيقول لك بان راه ديزين لا فونكسيون لوغاريتميك ليبيريال، يعني اي رمز تم الاستعمال ديالو فهما تيحددوا شنو هي نوعيات المعطيات اللي يمكننا نخدموا عليهم. نبدا نبداو على بركه الله في ليكزيرسيس. الوغ السؤال الاول اللي جا عطاونا هنايا دونك دون ليسباس rapporter un repère orthonormé direct au IGK, on considère les points A 1, moins 1, moins 1, P 0, moins 2, 1, IC 1, moins 2, 0. Alors la première question, montrer que AB vectoriel AC égale à IGK. دونك فوالا انا قبل جاوبت على الامتحان، انا بور ايفيتي نضيع الوقت في نكتب اون باساج. دونك غادي نشرح لكم لا سوليسيون، وفي نفس الوقت راه غتلقاو مع لا فيديو في لو سيت فورماسيون ماروك، لو ليان ديال فين تلقاو هاد لي كوريجي اللي انا حاطو هنايا. دونك السؤال الاول كي قلنا كان على ثلاثه النقاط. دونك التمرين الاول كامل ليكزيرسيس نيميرو 1، لا بروميير كيسيون كانت على 0.75. دونك لا بروميير كيسيون اش كان فيها؟ بكل بساطة مونطري كو ا بي فيكتوريال ا سي ايكال ا اي جي كا. اذا اول حاجة غادي نفكرو فيها هو انني غنحسب ا بي كي تنشوفو هنايا. دونك ا بي باش نحسبوها دونك تناخد الافصول ديال بي ناقص الافصول ديال ا، دونك لابسيس ديال بي موان لابسيس ديال ا. اذا هنا غيعطينا 0 موان 1. من بعد غادي ناخدو y دو بي موان y دو ا، يعني موان 2 موان 1 تتولي موان 2 بلس 1. وهنا تولي عندي موان 2 بلس 1 تعطينا موان 1. اي فينالمون عندي 1 موان 1، دونك تتولي 1 بلس 1 اللي هي 2. هكا راني حسبت اب. اون باساج غادي نحسبو ا سي. الوغ ا سي بنفس المبدا غادي يكون عندي 1 موان 1 دونك غتعطيني 0، موان 2 موان 1 دونك غتولي موان 2 بلس 1 اللي هي موان 1، و سي اللي هي 0 موان 1 دونك تتولي عندنا 1. مزيان. دونك لا كيسيون اللي حنا غادي تبقى لينا دابا هو انني غنحسب الفيكتوريال. دونك ردوا معايا البال، ملي تنقول فيكتوريال فلو ريزولتا اللي تيطلع تيكون سو فورم دان فيكتور، يعني تعطينا متجهه، متعطيناش ماشي بحال البرودوي سكالير اللي كان تعطينا عدد. اذا النتيجه اللي غتخرج غتكون عباره على متجه. اذا كيفاش نجاوب على هذا التمرين؟ مثلا هنا غنحط ا بي فيكتوريال اس وغنحطهم بهذا الشكل. ها هي ا بي ناقص 1 ناقص 1 جوج، وهي اس 0 موان 1. في الاول جو دوا باغي لا بروميير لين، انا بغيت نحسب دابا الافصول. اذا الافصول تنضرب على لا بروميير لين اش تيبقى ليا؟ تيبقى ليا جوست هاد لا بارتي هادي اللي فيها بكل بساطه اش لا بارتي اللي يمكن ليا نشوفها هنايا. دونك تعطينا بكل بساطه لي فالور اللي حنا باغيينهم اللي هما موان 1 موان 1 2 1، يعني بحال لا تحيد الافصول ديال ا بي وتحيد الافصول ديال ا سي، بقات لينا موان 1 2 ها هي، و موان 1 موان 1 ها هي هنايا. اذا مباشره ملي تيوليو عندنا هاد لي دوني دونك اش تندير؟ تنخدم بكل بساطه لي ديتيرمينون، وهنايا غادي نحسبوا هاد ديتيرمينون من بعد. المهم ندوزو للحاله الثانيه. هنا تيكون عندي ناقص، دونك ملي غيكون عندي ناقص هنا في الحاله دابا غنخدم على السطر الثاني. دونك تنضرب على هادوك لي فالور في السطر الثاني. اش بيبقى ليا؟ السطر الاول والثالث فيهم موان 1 2، وهنا كذلك عندي 0 1.
وبطبيعة الحال تضرب القيمة في جي، وفي الاخر تندير بلس وتنضرب على السطر الثالث وتيبقى ليا موان ان موان ان زيرو موان ان، وهنا تعطيني لا فالور ديالك. مزيان. الوغ الفكرة اللي غتكون عندنا دابا ساهلة، كيفاش نحسبو على الديتيرمين؟ دونك ردو البال، هنا درنا في اي كان بلس، عاد درنا ديتيرمينو عادي، بالنسبة لجي درنا موان ودرنا ديتيرمينو، بالنسبة لك درنا عاوتاني بلس. وكون كان مثلا عندي ربعة لي فالور يعني كون كانوا ربعة لي فالور بصفة عامة في لي ديتيرمينو، تتجي تبقى غادي بلس موان بلس موان. الوغ هنا غنرجع دابا لاي، الوغ ديريكتومون اش غيعطيني؟ الافصول هنا ناقص واحد تضرب في واحد هي ناقص واحد، وغادي نقص منها ناقص واحد في جوج، اذا ناقص واحد ناقص جوج تتولي هي ناقص واحد زائد جوج اللي هي واحد، واحد في اي هي اي. من بعد هنا غادي نلقى ناقص واحد في واحد ناقص جوج في زيرو، اذا ناقص واحد الا ضربنا في واحد غتعطيني ناقص واحد، وجوج في زيرو غتعطيني شحال؟ زيرو. دونك في هاد الديتيرمينو غتخرج ليا ناقص واحد، هاد ناقص واحد تضرب فاش؟ في ناقص تتولي هي زائد، وفينالمون هنا غيكون عندي ناقص واحد في ناقص واحد هي شحال؟ هي واحد، غنقص منها زيرو، دونك واحد مع البليس غتبقى هي واحد. اذا في الاخر هنا خرجت لينا واحد، وهنا خرجت لنا ناقص واحد بناقص تتولي ناقص واحد اللي هي زائد واحد، وهنا خرجت لينا واحد. داكشي علاش نستنتجو بان لا فالور فينال اللي غادي نبغيو هي اي بلس جي بلس ك. Alors la question numéro 2, les Trobolina, on déduire que, donc là j'ai la question 2, on déduire que x plus y plus z plus 1 égale à 0 est une équation cartésienne du plan ABC. Alors هنايا في la question الثانية ليكواسيون كارتيزيان باش تلقاوها، اولا باش يكون عندي ان بلون خص لو بلون باش نحددو ب 3 بوين نون اليني، يعني هذا هو المبدا. وكيفاش يمكن يكونوا لي بوين 3 بوين اليني؟ وما كون مشيت حسبت مثلا الفيكتور البرودوي فيكتوريال ديالهم وعطاني لو فيكتور نول، يعني مثلا كون حسبت هذا الفيكتور هذا ا بي فيكتوريال ا سي، شنو هما لي 3 بوين اللي عندي هنايا؟ هما ا و بي و سي. الوغ هاد لي 3 بوين امتى كانوا غيكونوا اليني؟ كون خرج لي انا لو فيكتور نول. ردوا البال ما تنقولوش زيرو، ما تنقولوش، تنقولوا هنا ديريكتومون ان فيكتور نول. كون خرج لي هنايا زيرو في هاد الديتيرمينون، زيرو في هاد الديتيرمينون، زيرو في هاد الديتيرمينون فيهم ثلاثه، كنت غادي نهضر على ان هاد لي 3 بوين سون اليني. ولكن هنا بويسكو ما عطانيش لو فيكتور نول، فاوتوماتيكمون هذا تيعني بانهم نو سون با اليني، وهذا اول استنتاج تيهمنا. اذا A B vectoriel A c'est différent de vecteur nul, donc A B et C ne sont pas alignés. إذا مادامو ماشي alignés, c'est-à-dire ils forment un plan. يعني تيقادو لينا un plan A B C. وشنا هو هاد لو بلون هذا؟ شنا هو لو فيكتور نورمال عليه؟ دونك لو فيكتور نورمال هو داك البرودوي فيكتوريال ديال A B vectoriel A C. دونك هنا A B vectoriel A C est un vecteur normal au plan ABC. اذا يعني دابا تهنيت. دونك هنا اش تنجي نكتب؟ انا مالوغوزمون مبيناش هنا، نورمالمون تنقول ام ابارتيان، هنا راه كاينه ام ابارتيان لاش؟ لا بي سي. الا كانت ام تنتمي ل بي سي، هذا تيعني بان ام، دونك اش قلنا على بي فيكتوريال ا سي؟ انها نورمال على لو بلون. نورمال يعني انها عموديه عليه، منضميه عليه. فوالا. الوغ مادام منضميه ديك بي فيكتوريال ا سي، يعني اي نقطه بديناها من وخدينا مع ام وهي كان اي نقطه ام تنتمي لهذاك لو بلون ا بي سي وخدينا مع ام، راه اوتوماتيكمون تتولي ام سكالير. ردوا معايا دابا رجعت دابا للسكالير، ام سكالير ا بي فيكتوريال ا سي تعطيني اكزاكتومون زيرو مع ام. شنو هما الاحداثيات ديالها؟ هما اكس ناقص واحد. علاش؟ لان الافصول ديال ام هو اكس والارتوب ديالها هو واحد، و ايكغيك زائد واحد. علاش؟ حيت الارتوب ديال هو ناقص واحد. دونك تفكروا معايا ديما الارتوب الاحداثيات ديال اللي هما واحد ناقص واحد ناقص واحد. وعاوتاني عندي اش؟ زد زائد واحد. حاجه اخرى ا بي فيكتوريال ا سي اش بتعطينا؟ ا بي فيكتوريال ا سي الله حسبناها، ها الافصول ديال ا بي هو هذا اللي مضروب في اي هو واحد، والارتوب هو جي، والمنسوب هو واحد. اذا هنا عندي واحد واحد واحد. دونك ا بي فيكتوريال ا سي دونك تنديرو واحد واحد واحد. اذا الا تفكرتوا معايا كيفاش نحسبوا الجداء السلمي؟ ساهل. تناخذ الافصول دابا اللي عندنا هنا ديال ا ام تضرب في الافصول، دونك الافصول ديال ا ام تضرب في الافصول ديال ا بي فيكتوريال ا سي. الافصول ديال ا ام هو اكس ناقص واحد، والافصول ديال ا بي فيكتوريال ا سي هو واحد. اوغوزمون كاع لي كوردوني ديال ا بي فيكتوريال ا سي كلهم فيهم واحد واحد واحد. دونك القضيه سهله، انا غنركز دابا على ا ام. اذا ا ام الافصول ديالها هو اكس ناقص واحد تضرب في واحد ثاني اكس ناقص واحد. الارتوب حتى هو اش؟ ايكغيك زائد واحد تضرب في واحد، والانسوب حتى هو زد زائد واحد تضرب في واحد. دونك اش تيولي عندي؟ اكس ناقص واحد زائد ايكغيك زائد واحد زائد زد زائد واحد. وإلا جمعت هادو اش بغيوقع؟ بتمشي ناقص واحد مع واحد، وبتبقى لي اكس زائد ايكغيك زائد زد زائد واحد تساوي صفر. دونك ا بي سي، دونك المعادله ديالو هي اكس زائد ايكغيك زائد زد زائد واحد، هي اللي غتعطينا هاد القيمه اللي حنا تنبحثوا عليها في التمرين الثاني.
ممتاز. ندوزو دابا من جديد للسؤال الموالي. هكا غنكونو جمعنا 0.75 و 0.5، دونك 1.25. الأسئلة اللي غيجيو من بعد دابا كونو متيقنين بأنهم غيوليو أسئلة بكثير. هنا عطاني دابا هاد السؤال الثاني تيكونوا جوج الحالات، يا إما تيعطيك أوميغا ولو غايون ويقولك لقى هاد ليكواسيون ديال الصفر، اولا تيعطيك ليكواسيون د الصفر وتيقول لك لقى ليا اوميغا ولقى ليا ار. هنا عطاونا ليكواسيون ديال الصفر وقال لي لقى ار. انا اش غادي نحتاج؟ غادي نحتاج دوك لي زيدونتيتي روماركابل اللي كنا قريناهم في الكوليج كاملين، وبالضبط دو دوزيام دوغري اللي فيها ا بلس بي او كاري ايكال ا او كاري بلس دو ا بي بلس بي او كاري. هادي غنحتاجوها، وغنحتاجو عاوتاني الايكواسيون وحده اخرى، الايدونتيتي روماركابل وحده اخرى اللي هي ا بلس بي او كاري و ا موان بي او كاري. هاد جوج اللي غادي نبغيو وهي هما غنمشيو بهم في لو سونس ديال الفاكتوريزاسيون التعميل. اذا كيفاش غنلقاو هاد اوميغا؟ القضيه سهله وبسيطه. الوغ مبدئيا هنا الا جينا نشوفو عطاوني ليكواسيون، دونك اي نقطه تنتمي للصفر ان يعني دو كوردوني اكس يغريك زد تتنتمي لاش للصفر الاس، اش تتعني؟ تتحقق هذيك المعادله اللي عطاونا اللي هي اكس كاري بلس اي كاري بلس زد كاري ناقص 4 اكس زائد جوج اي ناقص جوج زد زائد واحد. ردتو معايا البال مزيان الصيغه، كاين بزاف الدراري تيكونوا فاهمين عارفين اش بغاو ولكن في الصياغه ما تيخدموش التمرين كوم يلفو. شوفوا معايا هنايا اول حاجه درت نمشي دقه بدقه معاهم، ما نزربش باش حتى المصحح ما يتعذبش وحتى الجواب ديالي يكون واضح. انا اجي درت اكس كاري، مشيت وانا بدات انا نعزل هذوك لي زيكس. ها هو اكس كاري قلبت على فين كاينه اكس، ها اكس كاري موان 4 اكس. اكغيك كاري اش لي مع بلس 2 زيكغيك، مزيان هاني تنيت عليها. من بعد زد كاري اش لي مع موان 2 زد، هاني تنيت عليهم. وداك العدد اللي غنلقى ديتو للطرف الاخر، يعني هاد واحد ملي لقيتها اش درت لها ديتها لاش للطرف الاخر اش ولات هي ناقص واحد. مزيان. دابا اش قلنا قبيله؟ قلنا a au carré a moins b du tout au carré égale à a au carré moins 2ab plus b au carré. اذا انا هنايا اجي درت خديت اكس او كاري خليتها هذيك داك العدد اللي مضروب في اكس تتقسموا على جوج. يعني هنا شنو هو العدد اللي مضروب في اكس؟ هو 4 قسمناه على جوج، دونك اش تولي؟ هي 4 هي اش؟ هي جوج في جوج في اكس. اذا اش خصني نزيد؟ دونك هنا جوج في جوج، هاد واحد ما كاينش لاش، انا جوست غير كانت بتيت ايرور هادي ما خصهاش تكون. دونك جوج فاش نورمالمون في جوج في اكس، دونك هنا نورمالمون كان خصنا نديرو جوج في اكس في جوج. اذا اشنو هو العدد اللي مضروب في اكس؟ هو جوج. من مورا ما تنحيدو ديك جوج الاولى، دونك شنو هو العدد اللي مضروب في اكس؟ هو جوج. دونك اش نزيد هنايا؟ جوج جوج سي اثنان هي 4. من بعد هنا اش غيكون عندي؟ إيكغيك أس اثنان زائد اش؟ جوج إيكغيك في واحد. إذا أشنو هو العدد اللي مضروب في إيكغيك من غير جوج؟ هو واحد. إذا اش غنزيد؟ واحد أس اثنان، وفي الآخر عندي زيد أس اثنان ناقص جوج زد زائد تا هي واحد. إذا هادو درنا المطابقات العامة، ولكن أنا هنا زدت 4. إذا مادام زدت 4 الماط ما عنديش الحق نزيد اللي يعجبني، لأن إلا شفت جوج في جوج إكس راه هي 4 إكس، إلا شفت جوج إيكغيك في واحد راه هي جوج إيكغيك، إلا شفت ناقص جوج زد في واحد راه هي نيت جوج زد. الوغ هنا اش اللي زدت؟ هاد العمليات اللي زدتهم باش نكمل المتطابقه الهامه. لاحظوا معايا هنايا هادي مثلا الا نشرنا هاد المطابقه اللي معها اكس اس اثنان ناقص جوج في جوج اكس زائد جوج اس اثنان هي 4. حتى هنايا إيكغيك زائد واحد اس اثنان هي إيكغيك اس اثنان زائد جوج في إيكغيك زائد واحد. ولكن انا باش نلقى هاد النتيجه وهاد النتيجه ولا حتى هاد النتيجه لقيت راسي تنزيد قيم اخرين اللي هما اش؟ زدت هنا 4. شنو هي 4؟ هي جوج اس اثنان، وهنا زدت واحد وهنا زدت واحد. اذا هاد العدد ماشي تنجيو نزيدهم، فانا ضروري انني خصني نزيدهم حتى في الطرف الاخر. اذا في الطرف الاخر اش كان عندي؟ ناقص واحد. اذا غنزيد ليه هاد جوج اس اثنان وغنزيد ليه واحد اس اثنان وغنزيد ليه واحد اس اثنان. مزيان. الوغ واحد اس اثنان هي واحد غتمشي مع ديك ناقص واحد، اش بيبقى لي؟ يعني جوج اس اثنان زائد واحد. جوج اس اثنان اللي هي 4 الا زدت لها واحد هي 5 حنا تنينا. وهنا عندي اكس ناقص جوج لكل اس اثنان زائد إيكغيك زائد واحد لكل اس اثنان زائد زد ناقص واحد لكل اس اثنان. اذا البلايص فين تنعدم كل قيمه في هادو راه هما الاحداثيات ديال كومون بو دير ديال صفر. يعني هنا اكس ناقص جوج تتساوي صفر، تتعني بان هاد القيمه غتعطينا جوج. و إيكغيك زائد واحد تتساوي كذلك صفر، تعني بان القيمه اللي غادي نلقاو هنا هي اش؟ هي ناقص واحد. و زد ناقص واحد تتساوي صفر، تعني بان القيمه اللي غنلقاو هنا هي اش؟ هي واحد. دونك احنا كملنا. وبالنسبه للغيون ظريف ما فيهاش صداع، كاينه هنا 5
تندير الجذر ديالها العدد اللي تيخرج اللي تيبقى لي انا راه تندير له الجذر. ردوا معايا البال اش درت في الاول عزلت لي زيكس، في الثاني كملت المتطابقات العامه، وباش نكمل المتطابقه العامه لقيت راسي زدت دوك شي اعداد، هذوك الاعداد اللي تنزيد في هذه الجهه نزيدهم في الجهه الاخرى تيخرجوا لي متطابقات عامه من الدرجه الثانيه على الشكل ديال اكس ناقص ا او كاغي ولا إيكغيك ولا إكس زائد أ كاري، وهذا الشيء تيتعاد بالنسبة لإيكغيك وبالنسبة لزد. من بعد تنشوف كل وحدة من هادوك المربعات تنشوف فاش تينعدم. ألوغ في أي بلاصة نعدم كل واحد من دوك المربعات يعني بأنه تعطينا صفر. ممتاز. إذا هذا كان فيما يخص السؤال الثاني واللي كان على صفر 75، وهكا غنلقاو راسنا بأننا جمعنا لحد الآن جوج النقط، بقات لنا النقطة الأخرانية اللي هي أسهلهم. إذا هنا تطبيق مباشر للعلاقة، فإما عرف العلاقة إما ما عرفهاش. هنا أجاو قالوا لي حسب لي المسافة ديال أوميغا على أ بيس. حنا غنخدمو على كيفاش انك غتجاوب الوطني ديريكتومون. الوغ حسب لي المسافة ديال أوميغا على أ بيس سي. اش تدير؟ تشد المعادلة ديال أ بيس. شنو هي المعادلة أ بيس؟ ها حنا نرجعو لها، ها هي إكس زائد إيكغيك زائد زد زائد واحد. انت بيقول لك حسب لي المسافة ديال أوميغا على أ بيس، اش تدير؟ هادشي تتعوض بالإحداثيات أوميغا في هذيك المعادلة وتدير قيمة مطلقة، يعني المسافة خاصها تبقى ديما موجبة. إذا هنا غيولي عندي إكس أوميغا زائد إيكغيك أوميغا زائد زد أوميغا بلس أ. وهذا الشيء غنقسم على ايش؟ شنو هو المعامل ديال إكس؟ هو واحد. شنو هو المعامل ديال إيكغيك؟ هو واحد. شنو هو المعامل ديال زد؟ هو واحد. إذا هنا اش غيولي عندي؟ جذر ديال واحد أس اثنان زائد واحد أس اثنان زائد واحد أس. دونك إلا جيت أنا نعوض الأفصول ديال أوميغا هو جوج، ملي جبناها هو اللي لقيناه قبيله. واللي زوين في الاسئله انه حتى كاع الا ما لقيتيش هذاك السؤال اللي سبق راه يمكن لك تخدمو. علاش؟ لان في السؤال قال لك مونطري كو اوميغا. الوغ انا مثلا لا قدر الله ما استطعتش نجاوب على داك السؤال، الوغ اش غادي ندير؟ تنستعمل دوك النتائج ديالو ونخدم بهم في الثالثه. اذا هذا ما كاينش حاجه تتمنعها. واخا انا ما جاوبتش على السؤال الثاني، النتائج اللي طلبوا مني راه هي سي كونفيرمي بان راه غياكل هكا، راه غيطلع اوميغا هو جوج ناقص واحد واحد. الا ما طلعت جوج ناقص واحد واحد ما نشكش فيهم، ما نشك في راسي بانه راه غلط. اذا هنا هاد النتيجه واخا انا مثلا في هاد التمرين ما تمكنتش ندير لا ريبونس ديال كيلي، راه ممكن انني ندوز للسؤال الثالث الا انا متيقن بان تنعرف نحسب المسافه مثلا. دونك لان المسافه ما صعيباش، دونك اش فيها كي قلنا تناخذ المعادله وتندير ليه قيمه مطلقه وتنقسم على جذر. منين جات هاد واحد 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 هادو هما المعاملات اللي هنا. شحال ضربنا اكس في واحد؟ كون كان جوج كنت غندير جوج اس اثنان، كون كان 4 كنت غندير 4 اس اثنان. وهنا ما غاديش نلقى شي حاجه في هاد لتحت سميتها ناقص. شتي كاع كون كانت هنا مثلا ناقص جوج إيكغيك، اش بيولي عندي؟ ناقص جوج تتولي هي ناقص جوج الكل أس اثنان تتولي 4. دونك هاك ولا هاكا كندير زائد وندير داك العدد السالب بين قوسين، دونك في الاخر غنلقى مجموع ديما موجب. اذا هنا في الفوق غادي يكون عندي قيمه مطلقه، دونك موجب على موجب، دونك ما كاينش المجال فين يكون ناقص، ولو يكون كاع هنا شي عدد سالب. كي قلت لكم كون كانت هنا مثلا ناقص إيكغيك راه كنت غادي ندير ناقص واحد الكل أس اثنان واللي هي نيت غتعطينا واحد. دونك الا جينا حسبنا غنعوض اكس اوميغا بقيمتها جوج، إيكغيك اوميغا بقيمتها ناقص واحد، زد اوميغا بقيمتها اللي هي واحد، وغنزيد هنا واحد غتمشي واحد مع ناقص واحد تبقى لي جوج زائد واحد ثلاثة، وهنا واحد زائد واحد زائد واحد هي ثلاثة. ردوا معايا البال، هنا راه كاينه اش؟ واحد أس اثنان. ما نمشيش نحيد الجذر حيت هاد الجذر راه ما جامعش هاد العمليات كامل. دونك هذا من جهة أولى. غادي نحاولوا نهضروا على هذا الجانب. دونك كاينين دي زانيكدوت تيهضروا عليهم بارفوا، دونك ردوا البال هذه المسألة، منهم أنه كل مرة كتبتي كتابات خاطئة راه تتموت مش بريسك. دونك سي نامبورت كي مي نامبورت كوا، مي ليسونسيال هو ردوا البال. بغيت نوقف في هذه القضية حيت فاش تكون في الوطني، بغيت نوقف في هذه تكون في الوطني ماشي تنقول الدراري ما عارفينش، ولكن بالقدر اللي تنقول هو ان تكون خدام في الوطني ما مركزش مزيان تيجيك شي عمليه بحال هكا، تدير شي خطا اللي كي تخرج من الباب اش درت. وهذا خطا ما خصوش يكون اصلا، خطا فادح شويه، لانه ديجا راه تنهضروا على ان سيونتيفيك في الباك ما خصوش يدير هاد ليرور. ولكن اللي كثر من هذا هو من الضروري انك تفيريفي لي كالكول ديالك اشاك فوا كنتي خدام في ان اكزرسيس في هاد الشكل. فوالا. الوغ هنا غادي نلقاو جوج ناقص واحد زائد واحد زائد واحد على جذر ثلاثة. دونك ناقص واحد مع ناقص واحد غيمشي وغتبقى جوج زائد واحد اللي هي ثلاثة على جذر ثلاثة. تنحيدو الجذر من المقام بمعنى نضرب البسط والمقام بجوجهم في جذر ثلاثة، دونك تتولي ثلاثة جذر ثلاثة على ثلاثة تختزل بجذر ثلاثة. دونك المسافة هي هادي اللي غنلقاو اللي هي بالضبط شحال؟ جذر ثلاثة. الوغ السؤال الأخراني
ما كانش فيهم بزاف الصداع وكانوا حتى هما ظريفين بزاف. اجاو قالوا لي نفس السؤال الاخر: on déduire que le plan ABC coupe le sphère coupe la sphère, je m'excuse, selon un cercle P. La détermination du centre et du rayon P donc n'est pas demande مزيان. الوغ ما بغاوش هما تحدد لهم، دونك كانوا ضراف ما باش يبرزطوك. قال لك اسيدي غير جاوب على التمرين، يقول لي واش اشنا هو الوضع ديال لو بلون مع لا سيتوياسيون اللي كاينه ما بين اش لو بلون و لا سفير. نفهموا واحد الحاجه: سفير بحال كور، البلون بحال الورقه مثلا، ورقه ماضيه يعني. الوغ هنا اش يوقع؟ غنلقاو وحده من ثلاثه الحالات: يا اما المسافه بين المركز ديال داك السفير ديال ديك الكره وديك الورقه كبار من الشعاع ديال ديك الكره، في هذه الحاله ما تيتقاطعوش، وقليل فين غيحطوا لكم بحال هذا التمرين. او ممكن ما عرفناش، يمكن جو مغابل شي مره واحده اللي طحت في هذه السنوات الاخيره، ولكن المهم خصنا نكونوا عارفين اذا كانت المسافه ما بين المركز ديال السفير والمستوى كبار من الشعاع ديال ديك لاسفير، راه اوتوماتيكمون ما كايناش انترسيكسيون. دوزيامون الا كانت المسافه اكزاكتومون راه هي ما بين ما بين المسافه ما بين المركز ولو بلون تتساوي بالضبط المسافه ما بينه وبين السفير، في هذه الحاله فخصنا نفهموا واحد الحاجه مزيانه. شنو هي هذه الحاجه؟ خصنا نفهموا بانه تيكون عندنا تماس، وهذا التماس تيكون في نقطه واحده، وهذه النقطه راه هي بالضبط لا بروجيكسيون ديال اوميغا على ابيس. دونك هذا من جديد كنا نحددوها، وغنحاول نشوفو نوتر اكزرسيس ان شاء الله، لان التمرين تيطيح بزاف بحال في الوطني. غنصحو في تمرين اخر اللي غنخدمو على هذا الكوكب. الحاله الثالثه هو ان المسافه ما بين المركز ديال السفير والمستوى صغر من الشعاع. في هذه الحاله غتخيل بحال خديتي شي دلاحه وقطعت فيها بشي نقطه، دونك اش يوقع؟ تبقى تبان لك واحد الدائره. الوغ في هذه الحاله المسافه ما بين دونك كانت المسافه راه التقاطع تيولي بحال هذاك المستوى تيخترق هذاك السفاح. الوغ اوتوماتيكمون تيولي التقاطع وفق واحد الدائره. يعني الا دخلتي داك مثلا نعتبروهم ترونسبارون، فملي تنزل هذاك المستوى مع ديك السفاح تيتقطع، وداك الشيء اللي تيبان لك انت في لا سيرفاس يبان لك واحد الدائره. مزيان. الوغ ديك الدائره خاصك تحدد لها حتى هي المركز ديالها، وتيخصك تحدد لها الشعاع ديالها. المركز ديال ديك الدائره هو المسقط ديال اوميغا على على مستوى ا بي سي. بالضبط هذاك المركز راه هو التقاطع ما بين داك المستقيم اللي تيكون عمودي لمستوى ا بي سي ومار من اوميغا. وبنفس الطريقه هي تنستعملوا باش نحددوا نقطه التماس اللي هضرنا عليها قبيله، فاش تكون المسافه قد الشعاع. والشعاع بطبيعه الحال راه تيكون هو ان ديك المسافه اللي لقينا، دونك داك الشعاع ديال السفير ار كبيره تتساوي ار كبيره او كاري على حسب فيثاغورس تتساوي ار صغيره او كاري بلس دي او كاري. بمعنى ار صغيره تنقصد بها الشعاع ديال ديك الدائره ديال التقاطع، داك لو سيركل اللي قالوا لك هنايا. دونك داك لو سيركل دونك اش يكون الشعاع هو ار كي تيغال لا راسين دو ار او كاري موان دي او كاري. مزيان. هادشي بصفه عامه. رجعوا للتمرين ديالنا. التمرين ديالنا راه كي قلنا كانوا ظراف. علاش قال لك هادشي اللي فيه الصداع بزاف؟ ما قالوش. قال لك لا ديتيرميناسيون دي سونتر، هما فين كاتبينها، رجعوا لهنا يحسن. قال لك لا ديتيرميناسيون دي سونتر اي دو رايون ني با دوموند، لكن ما تيعنيش ديما نديروها. وكذلك تيعني خصك تقرا لا كيسيون. انا كاينين الدراري اللي ولفوا تيخرج التمرين ولف ما تيوقف حتى تيحسب الغايم، حيت بزاف تطيح بحال هكا. ولكن هنا في هذا الوطني قال لك اسيدي ما تحسبهاش، علاش غادي نضيع ديك الوقيته نمشي نخدم بها يمكن تمارين اخرى في دوروسكوب. دونك هنا اش بيكون عندي؟ on a que d égale à la racine de 3 et r égale à la racine de 5. دونك في هذه الحالة تيبان ليا ببساطة بأن d راه أصغر من r، لأن هادي جذر 3 وهادي جذر 5. إذا d صغر من r، هذا تيعني مباشرة بأن r بي سي كوب s selon un cercle. وسالينا علاش؟ حيت d صغر من r. كون كانت تساوي r راه غيكون اون طونجونت وغيكون التماس في نقيطة وحدة. كون كانت d كبر من r ما كانش غيكون كاع تقاطع. اش اللي خصني نعرف هنا؟ بان ار ديال هاد لو سيركل راه تيساوي لا راسين دو ار او كاري موان تي او كاري. وهادشي اللي كاين في هاد التمرين. دونك جو فو ريميرسي اي ا اون بروشين فيديو ان شاء الله باش نشرحو ان اوتر اكزرسيس. جو فو ريميرسي اي ا لا بروشين.